حبيباتي، اهلا بكم، واش راكم؟ صحة رمضانكم، رمضان كريم مبارك على الجميع. ان شاء الله ربي يعيد علينا بالخير والصحة والهنا والعافية يا رب العالمين. نقولوا رمضان حبيباتي، نقولوا قلب اللوز متواجد presque يوميا على طاولة السهرات الرمضانية. Donc اليوم جبت لكم وصفة بزاف هايلة، سهلة سهلة يا البنات وناجحة ناجحة 100%. كنت déjà partagيتها معاكم، لكن اليوم راح نديرو محشي يجي بزاف هايل وبنين بنين. تبعوا معايا، بسم الله. هنايا عندي 3 كيسان مملوءة تاع هذا سميد يكون خشين spécial قلب اللوز، هذا تاع الميزان ماشي تاع ال paquet. Donc 3 كيسان، الكاس الساعة تاعو 220 مليلتر. نضيف عليه هنايا رشة صغيرة تاع الملح ومغرف صغيرة تكون معمرة تاع la vanille. نضيف تانيت كاس ونص تاع سكر العادي بنفس الكاس اللي كيلت به في الاول. Voilà، ومن بعد نسيي يعني ندخل مليح مليح هذاك السكر في هذاك السميد، يعني باش يتجانسوا كل هاد المقادير، باش نبدا نشمخ في السميد ديالي بليدام. نقول لكم حبيباتي، ما تنسوش تبداو لي la vidéo ب j'aime للتشجيع. طبعا دايما نفكركم، نقول لكم خلوا لي ال like، هذاك ال like ديالكم هو اللي يفرحني ويشجعني ويطلع la vidéo باش يشوفوها اكثر عدد من الناس. En plus باش تشجعوني وتحفزوني باش ندير لكم partager معكم فيديوهات اكثر واكثر. هنايا بعد ما درت هذاك السكر كما شفتوا، خلطته مليح مليح مع سميد، وبعد هنايا نشمخو بليدام. هنايا عندي نص كاس تاع الزبدة ذايبه، مارغرين ذايبه، مارغرين استعملت ماني، بزاف عندها واحد البنه بزاف هايلة. نبسسو مليح هكذا بيدي. Voilà، هاد المرحلة خذوا وقتكم، يعني انا راني مسرعة الفيديو باش ما يجيش طويل. نبسوه bien bien بيدينا، ومن بعد باش نضيفوا له مازهر. نضيفوا له مازهر، هنا عندي نص كاس تاع المزهر، même pas نص كاس، يعني ما لحقش للنص. دوك تشوفوا معايا، هاي ليكم، même pas نص كاس تاع المزهر. نضيفوا كله هكذا، ومن بعد نبدا يعني نكمل هكذا نبسس فيه بيدي حتى يشمخ لي كامل هذاك السميد ديالي، نحسو كامل شمخ. ومن بعد واش ندير؟ نغطي عليه ب un sachet اللي يكون نقي ونخليه de côté يبات ليلة كاملة. شوفوا، تقدروا تخلوه ساعتين، 6 سوايع، لكن حبذا لو يبات ليلة كاملة باش يعطي لكم نتيجة اروع. انا خليته يبات ليلة كاملة. انا هذا درتو بسستو la veille تاع رمضان، يعني نهار عشرة رمضان اللي بسستو، بعد غدوه من داك طيبتو. Voilà، وهنايا نجي نحضر الشربات. الشربات لازم تكون باردة مليح كي نسقيو بها القلب اللوز، donc نوجدوها على بكري باش تبرد لنا. هنايا في كسرونه عندي 2 كيسان تاع السكر، نفس الكاس اللي كيلت به في الاول، 2 كيسان سكر تعادلهم 4 كيسان تاع الماء. 2 كيسان سكر ب4 كيسان تاع الماء. الكاس الاول، ثاني، الكاس الثالث والكاس الرابع bien sûr. وبعد هنايا نزيد une tranche تاع ليمون هكذا، tranche تاع citron، وندير الخليط ديالي، plutôt الكسرونه ديالي على النار. كي تبدا تغلي نحسب لها 10 دقائق ولا ما كاش. كي تشوفوا هذا le sirop ديالكم بدا تنقص الكمية تاعو، تما تعرفوا بلي راهو واجد. نخلو الشربات تاعنا de côté تبرد مليح. هنايا غدوه من داك، يعني في اول يوم رمضان، شوفوا السميد ديالي بعد ما تشرب مليح مليح هذاك السكر، يعني شوفوا تحسوه شغل تكراميليزا هذاك السكر في السميد bien. هنايا شوفوا نبسو هكذا شوية برك في يدي، ماشي حاجة، ومن بعد نزيد نضيف له كمية اخرى تاع مازهر. شوفوا، même pas نص كاس تاع المازهر، نرشو هكذا ونشمخو bien، نشمخو bien هكذا. وهذه هي الوصفة تاعي تاع القلب اللوز، راهي c'est bon، راني كملتها، بقى لي دوكا غير نستفو في سنيوه. partagيت معكم الخطرة اللي فاتت الوصفة تاعي تاع القلب اللوز اللي اعتمدتها لاول مرة، كانت وصفه ناجحة ناجحة بزاف بزاف. منكم اللي جربوه، خاصة اللي شافوه في الفيسبوك، يعني لقى واحد الشعبية الله يبارك، بزاف بزاف اللي جربوه ونجح لهم. شكرا على الثقة حبيباتي. وهاد الخطرة راني عاودتو معكم، لكن هاد الخطرة درتو محشي. شوفوا هنايا نقسم la quantité هذه على اثنين، نقسمها على اثنين parce que باش نديرو الطبقة الاولى ومن بعد الطبقة الثانية. هنايا جبت سنيوه تاعي. الطول ديالها 30 سنتيمتر، العرض ديالها 24 25 سنتيمتر هكذاك. هنايا ندهنها بشوية تاع الزبدة ولا la margarine باش يعني ما يلصقليش القلب لوز تاعي، de toute façon هي ما تلصقش. المهم هنايا راني نوري لكم كنت حمصت شوية تاع الكاوكاو ورحيته. هاي ليكم هنايا ندير ال quantité الاولى، هذيك الكمية الاولى نديرها كاع على سطح تاع سنيوه، نسيي نمشي هكذا غير بالاصابع، يعني ما نضغطوش عليه، نسيو هكذا نمشوه فقط، ونسيو ناجوستيوه يعني يكون متساوي، ماشي جهة طالعه جهة هابطة، فهمتوني؟ هاي ليكم. ومن بعد ندير الكمية تاعي هذيك اللي رحيتها تاع كاوكاو محمص، نديرها كامل هكذا، نرش كي اللي راني نرش هكذا من الفوق. نتوما في هذه المرحلة تقدروا ما ديروا والو، ديروا كاع ال quantité تاع السميد تاعكم. sinon ولا حبيتوه كيما انا محشي، يا ديروا قلب، يا ديروا الكاوكاو ولا ديروا اللوز كيما حبيتو. انا درتو بالكاوكاو، نحب بزاف le goût تاع الكاوكاو. ومن بعد هنايا واش ندير باش تجينا هذيك la couleur، تبان هذيك الطبقة هذيك ال marron، باش يبان بلي محشي. واش نديروا له؟ نديروا له هكذا رشه خفيفة تاع الكاكاو البني، ماشي هذاك الكاكاو الاسود اللي يجي مر، لا لا، نديروا له هذا الكاكاو البني هكذا رشه خفيفة كامل على هذاك السطح تاع الكاوكاو ديالنا، voilà. ومن بعد نكمل الطبقة الثانية تاع الخليط ديالي كما راكم تشوفوا، ونبدا نمشي فيه كامل، نمشي فيه على السنيوه يعني. وكي ديروا الكاوكاو حاولوا ما توصلوش للاطراف تاع السنيوه باش ما يتحرق لكمش، فهمتوني؟ الكاوكاو ما توصلوش للاطراف تاع السنيوه. هاي ليكم هنايا بعد ما نستفو كامل نجيب المغرف يعني بظهر الملعقه ونبدا ناجوستي فيه باش يعطيني هذاك الوجه الشباب. sinon تقدروا ديروه ب une coupe-pâte، يعني تسويوه كامل. ومن بعد واش نديرو بعد ما نسووه كامل الوجه ديالو يولي الوجه ديالو املس، يولي bien lisse. واش نديرو؟ نجيبو موس ونقطعوه. يعني شوفوا انا كيفاش قطعتو جاوني 12 حبه. انتو تقدروا تقطعوه مربعات، تقدروا تقطعوه بالطول على حسب يعني الشكل تاع سنيوه، الا كانت مدورة كيف كيف. المهم نتوما واش حبيتو، كيفاش حبيتو تقطعوه. اي ما هدرت بزاف، سمحوا لي. المهم نقطعوه، نرشقوا له هكذا حبيبات كاوكاو ولا حبيبات لوز، ومن بعد باش ندهنوه شوية دهنه خفيفة هكذا بزبده ذايبه، ولا تقدروا ديروا الزيت كما حبيتو. هاي ليكم قطعتو هكذا جاوني 12 قطعه. وهنايا ندهنو دهنه خفيفة ب la margarine باش يعطينا كي يطيب يعطينا هذاك الشكل، يعني يجينا محمر الله الله. يعني كل واحد كيفاش يحب، كاين اللي يديروا قلب اللوز يطيبوه شغل صفر doré، mais انا نحبو طايب مليح، نحبو bien grillé باش يبان بلي قلب اللوز، يعني لازم la couleur تاعو تكون شوية foncée. كنت هنايا شعلت الفرن ديالي على 180 درجه، نخليه يسخن très très bien. تعرفوا واش معناتها يسخن très très bien؟ باش ندير السنيوه ديالي نديرها في الوسط، نشعلو من التحت، كي نشوف les côtés هذوك حمارو très bien نشعلو من الفوق، يدي تحميره شابه، ونحوه ونولو نشوفوه واجد ان شاء الله. بقاو معايا. et voilà حبيباتي، هنايا قلب اللوز ديالي بعد ما دا هذيك التحميره الشابة خذا لي في الفرن حوالي 40 دقيقة، 40 دقيقة وكان واجد معايا، يعني من تحت ومن الفوق كامل كامل 40 دقيقة. هنايا هو سخون نسقيه بالشربات، قلب اللوز سخون والشربات باردة. شوفوا هنايا دليل على نجاح القلب اللوز، كي تكونوا تسقيو فيه يعني تم يشرب لكم هذيك الكمية تاع الشربات. ومن بعد واش نديرو؟ يعني نبقاو نديرو في الشربات حتى وين نحسو هذيك الشربات مازال ما راهش يتشربها مليح، يعني تحسوها شغل مازالها هكذا في السطح. واش ديروا؟ حبسوا الشربات، خلوها حتى وين يتشربها، عطوا له مهله تاع دقيقة ولا زوج يكمل يشربها مليح باش تكملوا la quantité تاع الشربات اللي بقاو لكم، فهمتوني؟ هكذا. دوك انا شوفوا هنايا نخليه واحد une minute هكذاك يكمل يتشرب هذه الشربات باش نكمل اللي بقات لي في الكسرونه. شوفوا ديروا له بهذه الطريقة هكذا باش يعاود يتشربها كامل ونكملوا واش بقى لنا. voilà. ومن بعد نخليه هنايا يبات حتى الغدوه من داك باش نقسمو. voilà حبيباتي، هنايا غدوه من داك كي قسمتو شوفوا القلب اللوز قد ما قعد، يعني ماشي هذاك النهار اللي طيبوه اللي تقسموه باش يجيكم مليح ويكون يعني حاكم روحو bien ما يتفتتلكمش، même ال goût تاعو يجي goût. قلب اللوز كيما تاع برا، ماشي قال زعما ال goût تاع بسبوسه ولا لا لا، يكون قلب اللوز عن حق وحقيق كيما يقولوا. خلوه يبات حتى الغدوه من داك باش تقسموه وتتناولوه. وهنايا حبيباتي نجي نقسم هكذا une tranche هكا قدامكم باش تشوفوا كيفاش يجي بنين، يجي هايل، يجي magnifique le goût تاع قلب اللوز، يعني روعه روعه. هاد الوصفة حبيباتي على ضمانتي جربوها، على بالي حتولوا تعتمدوها غير هي، ما تعودوش كاع تستغناو عليها، يجي هايل. شوفوا انا اكدوا لي على السمك ديالو، انا القلب اللوز اللي يجي عالي بزاف شوفوا يجي معجن يكذب عليكم، مليح السمك ديالو يكون شوية هابط باش يجي بنين وكي تاكلوه تقوتيوه، يعني فهمتوني. شوفوا يجي روعه روعه. هنا نقسم لكم هكذا باش تشوفوا كيفاش يجي، كنت وريت لكم déjà في بداية الفيديو كي ذقت معاكم. voilà حبيباتي يجي رائع رائع، نتمنى ان شاء الله تجربوه وتعتمدوا الوصفة وتطبقوها. تنساوش تبعثوا لي تطبيقاتكم على الخاص، mon انستغرام Linda-inspiration، mon فيسبوك ليندا ليلي. نخلي لكم les liens في صندوق الوصف حبيباتي. التحقوا بيا على مواقع التواصل الاجتماعي ديالي، surtout في الانستغرام، انا نشيطه بزاف في الانستغرام، نبارطاجي معكم les stories وكامل. نقول لكم تهلاو لي في روحتيكم، الى فيديو اخر ان شاء الله، ومازال نكملوا في المواضيع ديالنا اللي نعالجوها في كل مرة، مواضيع الوعي وتطوير الذات. نقول لكم تهلاو في روحتيكم، نحبكم نحبكم نموت عليكم، بقاو على خير، صحة فطوركم.